وريكم له مباشره غحاط. يلا دي طياره عشان ما تقولوا دي شنو. كشف هناك الشغل ده. يقولوا ده كشف الشغل ذكاء اصطناعي. اها 19/7/2025. جوا كشف للشغل ده. دخل في هذا جوا. جوا هناك يا كشف الله للشغل اكبر. ده. كشف للشغل ده. كشف. اها كشف. دي من وين قايمه؟ من مطار الخرطوم الدولي. اها عم خدتم السلامه. الى وين؟ هناك يا يلا قلب المرق. معكم سلامه. السلامه كده ان شاء الله.